شاءت الأقدار أن يلتقي الفريقان الكبيران في هذه الدور وليس في المباراة النهائية، وحانت الأقدار أن يخرج أحد الفريقين ويذهب الآخر ليقترب من رحلة $1,000,000. رمي التماس مقطوع لعماد متعب، ماشي بالعرض عماد، أرضية لأبو تريكة لعماد، عماد ماشي عماد وعلى يمينه ويلم مرة تانية بيدور عايز يلعب عرضية، هوبا يخرب عقلك يا راجل، يخرب عقلك يا راجل، يخرب عقلك يا هداف، يخرب عقلك يا قاتل. حلوة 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 حلوة، عماد متعب يباغت الجميع، لفة وحط بشماله، حلوة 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 في البعيدة. يا سلام عليك يا متعب، يا سلام عليك يا عماد، يا سلام عليك يا عمدة. حلوة حلوة حلوة، مفاجأة مدوية. استلام في توقيت حلو قوي، فاجئ الجميع، لفة حلوة جدا بشماله بعيدة عن ايدين محمد عبد المنصف، والهدف الاول للنادي الاهلي في الدقيقة 37. يا سلام عليك يا عماد، يا سلام عليك يا عمدة. ادي عماد لم مدحت عبد الهادي في المنظر الاول وحطها بشماله، حلوة فلت المرة دي من مدحت في البعيدة، روعة. 1-0 للنادي الاهلي بقدم هذا الهداف، هو هداف رابطة الابطال الافريقية برصيد 5 أهداف، وده الهدف السادس لمتعب. حلوة. اسلام الشاطر ابو تريكة بكعبه، حلوة وخطيرة، وعماد متعب، هوبا يا نهار ابيض، والهدف التالي. يا نهار ابيض عليك يا بركات ملك الحركات. حلوة. يا نهار ابيض في الدقيقة 44 تمريرة روعة تضرب في القائم وترجع مرة تانية بركات يركب الكل ويحطها. حلوة يا بركات، يا سلام عليك يا لعيب. حلوة في الدقيقة 44 بركات ملك الحركات يحطها، جميلة على يمين عبد المنصف. هتزيد الحقيقة من مشاكل نادي الزمالك في الشوط الثاني، هدفين في توقيت قاتل. ادي متعب وادي الأباني، ترتد مرة تانية التسديدة ترجع لبركات يحطها. حلوة خلي بالك، ادي هي يحطها ابو تريكة، ترجع لبركات من لمسة واحدة. حلوة ما عندكش حظ فيها ابو تريكة، لكن حطها بركات. جميلة والمرمى خالي من حارسه. 2-0 في الدقيقة 42. يا على المباراة، يا على الجمال. أرضية حلوة باللمسة التانية، وادي التالتة والرابعة فين؟ بيدور، خطيرة والتانية لحازم إمام، وحازم والهدف. حلوة يا حازم، حلوة يا حازم. هدف جميل جدا للنجم الساطع حازم إمام يحطها. حلوة الله عليك يا حازم، الله عليك يا حازم. حلوة من حازم إمام في الدقيقة 74 على شمال الحارس عصام الحضري. يا سلام، اللاعب لعيب يا ابني، اللاعب لعيب يا حازم. حلوة والكرة تحت رجله حطها. جميلة. وادي مجلس إدارة نادي الزمالك، وهدف جميل جدا لحازم إمام. تبادل الكرة رجعت لحازم والكرة تحت رجله، حطها بلمسة جميلة. جمال حمزة يحطها أرضية لحازم، لجمال ترجع له مرة تانية بسن الجزمة على شمال الحضري. يا سلام عليك يا حازم، بص لما ترجع له على طول يتدخل يحطها. حلوة حازم إمام في الدقيقة 74. هدف جميل. بطن القدم توصل لأبو تريكة، محمد أبو تريكة، واللمسة الحلوة، هوبا والهدف الأول على طول للشياطين الحمر. محمد بركات، وما أدراك من هو بركات. الدينامو اللي بيتحرك في كل مكان في كل حتة، وأولى الأهداف في لقاء اليوم للشياطين الحمر للنادي الأهلي. النادي الأهلي في المقدمة بهدف أول لمحمد بركات في هذا اللقاء، وفي التحديد وبالتحديد في الشوط الثاني، والتحديد في الدقيقة تقريبا 17 من زمن وأحداث الشوط الثاني. الهجمة المرتدة اتعملت زي ما الكتاب بيقول، وعلى طول يا جماعة. وهذه الفرحة الكبيرة لعشاق ومحبي النادي الأهلي، لعشاق ومحبي الشياطين الحمر، لعشاق ومحبي
النادي الكبير والنادي صاحب الاداء المتميز وصاحب المستوى العالي. هذه جماهير النادي الاهلي والمقدمه اصبحت حمراء للشياطين الحمر لتزداد الوجود صعوبه على مدرسه الفن والهندسه مدرسه نادي الزمالك، ومهزومين حتى الان الزمالك بهدف واحد مقابل لا شيء سجله اللاعب عدنا محمد بركات في الدقيقه تقريبا 17 من ضمن احداث الشوط الثاني. اللمسه الهجمه اتعملت بسرعه جيده. شوف ابو تريكه، يا الله على البسط حلوه ابو تريكه، والاستلام وتصويبه حلوه في الراس اليمين على يمين محمد عبد المنصف. واولى اهداف هذا اللقاء وهدف اهلاوي بقدم محمد بركات في الدقيقه 17 من زمن واحداث هذا الشوط الاول. هذا هو الكابتن فاروق جعفر المدير الفني، وطبعا مفيش كلام استطاع بخبره كبيره. والهجمه جوه جول والهدف الثاني على طول. هو مفيش غيره النهارده محمد بركات. مش بقول لكم يا جماعه الراجل ده بيحجم على حاجه في هذا اللقاء وبيسجل الهدف الثاني للاهلاويه في لقاء اليوم والهدف الثاني في هذا اللقاء. 2 الاحمر نادي الاهلي، لا شيء الابيض نادي الزمالك، والمقدمه حمراء والسيطره حمراء وسبحان بغير الاحوال. الشوط الاول كان شوط متكافئ من القطبين الكبيرين، ولكن في الشوط الثاني لقاء من طرف واحد هو من طرف الاهلاويه النادي الاهلي، ونادي الزمالك ضيف في الشوط الثاني على النادي الاهلي. محمد بركات والهدف الثاني للنادي الاهلي في الدقيقه تقريبا 29 من زمن واحداث هذا الشوط الثاني. هذه تعدي محمد بركات يا جماعه، والمشكله مشكله كبيره. الاثنين خلفي دفاع كل من ابراهيم سعيد ومعتزين، ولكن ربنا يكون في عونهم لان طبعا المراكز دي مش بتاعتهم خالص، بتاعت محمود احمد بكري. كأس رابطة الأبطال الإفريقية، هادي خشبة، أحمد السيد، أسامة حسني. مبروك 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 للنادي الأهلي. فلافيو لعبها له حطها له لكن قصيرة، وعلى طول بيلحق محمد عبد الله ويسندها ياخدها منه فلافيو. جilberto والارض يا فلافيو. والله الكرة مع جilberto وانا قاعد اقول فلافيو وكأن يعني الراجل بيقول لي انا اللي هجيب الجول، انا اللي هحط اسمي في شباك الزمالك. والهدف الثالث يتساوى ويطالب بالصمود. الكرة اتلعبت من احمد حسن، قطعها محمد عبد الله. ورشي كان حكايه وروايه في الثمانينات، حصل النجوم الكبار. التسديده حلوه، هدف التعادل لجمال حمزه. الكلاسيكو الافريقي هذه الليله صعب ان تتكهن بنتيجته. احمد حسن صاحب تسديدات فيها مهاره، والتسديده تاريخك يتفتح وكتابك يسطر ويسطر يا احمد يا حسن. لا والله الكبير كبير، واثبات الذات مع النادي الاهلي ودخول كتابي. والصفاره والفاول لصالح الاهلي. ادي جilberto، العرضيه جilberto خطيره جدا، الراسيه والهدف الاول جوه الجول. الهدف الاول للاهلي، عرضيه اتلعبت جميله جدا من جilberto بالقدم اليسرى، والعرضيه جميله والارتقاء والراسيه تمام التمام من اللاعب فلافيو، حطها جميله جدا. الهجمه الخطيره حد الشمال، منتهى الخطوره، عاوز يعدي، هوبا خطيره جدا، منتهى الخطوره، لسه سانده جمال حمزه، هوبا جوه جول. هدف التعادل للزمالك. جمال حمزه يفرح جماهيره ويولع اللقاء مشاهدينا. ادي عبد الله، اللمسه جمال حمزه، السنده حلوه يا جوجو، التصويب جوه الجول. الهدف الثاني للزمالك على طول يا جوجو. اللاعب الغاني يا جوجو، اغلى لاعب في مصر في هذا العام، انضم للزمالك مقابل 40 مليون جنيه مصري بالتمام والكمال، بيسجل هدف غالي في نادي كبير هو النادي الاهلي. على طول يا جوجو بيسجل هدف التقدم للزمالك في مرمى النادي الاهلي. امتى مشاهدينا؟ ده في الدقيقه 5 من عمر الشوط الثاني. الدقيقه 5 من عمر الشوط الثاني. توصل حسام عاشور، استلام فلافيو، لسه فلافيو، سنده حلوه، ابو تريكه
جول جوه جول. ابو تريكة ابو تريكة ابو تريكة ابو تريكة النجم الامبراطور الامير المتوج على عرش الكرة المصرية، الكبير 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 هو ابو تريكة، كبير الليلة، كبير القعدة، كبير السهرة الرمضانية الجميلة هنا في استاد القاهرة الدولي. محمد ابو تريكة مشاهدينا في الدقيقة 25 من زمن الشوط الثاني بيسجل هدف التعادل للنادي الاهلي. 2-2. الله الله الله. Has got the trophy in his hand, he lifts it aloft, a wonderful moment in any man's life. Look at that, look at the joy on his face. بغياب الجمهور، لذلك اذا تتعادل 2 تمشي واذا تخسر تقريب باي باي. لذلك الزمالك لازم يجازف اكثر. وكره خطيره والهدف الاول، والهدف الاول من القناص بوتريكا بالتخصص بوتريكا يقتل امال البيت الابيض بالتخصص. بوتريكا 1-0 بالراس، هفوة في الدفاع ينسل بين المحوريين. لم يقدم تلك المباراة الكبيرة، عانى من كثير من المشاكل خاصة البدنية، ولكن الكبير يبقى كبير ويعرف يربح في الوقت الخطير الأخير بالرمق الأخير. تريكا بالراس يسجل هدف العادة والعوايد. مش ممكن هذا الرجعة. اسلام عوض والمساحات، اسلام يدخل منطقة الجزاء، اسلام ويراوغ ويساوي جول لنادي الزمالك. الزمالكاوية في هذه اللحظات كتيبة رهيبة ومثالية. الزمالك لا يبالي، أبيض اللون. طبعا الكلام على الراوي من خلال وسائل الإعلام. التصويب جول. بركات صاروخية عابرة للقارات من أقدام بركات. شوف الآهات، شوف التفاعلات، هات الصورة وشوف أجمل كرة رهيبة، كرة مخيفة بأقدام بركات عابرة للقارات. عبد الواحد السيد يعاين الأضرار داخل الشباك والديار. القيدوم والخبير والكبير والقدير والمثير محمد بركات في البداية، محمد بركات في النهاية. والزملكاوية بلغة الكرة الأهلوية تعادل مثير بين العملاقين في هذه الأوقات وهذه اللحظات. صاروخية يا سلام من أجمل أقدام التوقيع في هذا الرهان لمحمد بركات. And now surely here it is, the lifting of the trophy. والمراقبات الثنائيه داخل منطقه ال 18. وده احمد جعفر، ولكن وشريف اكرامي على مرتين، والخطوره لسه، وهي جول اول لفريق نادي الزمالك. هدف اول لفريق نادي الزمالك، نتيجه الاخطاء، يعني طلعها في واحده واتلخبطت الكوره، وادي هنا بتتعاد تمام التمام. شوفوا شريف اكرامي طلعها، وادي هنا كملها، والحقيقه احمد جعفر لعمر جابر، ووصلت في النهايه. ده احمد جعفر هو صاحب هذا الهدف، اللاعب رقم 9. يبقى راحت ادي الاولانيه عمر، ثم احمد جعفر، ثم التسديده ووصلت لاحمد جعفر، اطلقها الى داخل الشباك علشان فريق نادي الزمالك يتقدم في الدقيقه. وليد سليمان تتحضر الكره هنا عند احمد عبد الظاهر، واللخبطه، وحكم اللقاء بيدي ركله جزاء. دي ركله جزاء صحيحه. شوفها مع بعض وتحكموا انتوا برضو، قولوا ايه. يعني صعب للمعلق ان هو يقول حاجه غير ان هي ركله جزاء صحيحه. السيد داخل تريكا، هوبا يا تريكا، جول يا تريكا، التعادل يا تريكا، التعادل. محمد ابو تريكا يذهب الى عاشقيه، يذهب الى محبيه، يذهب الى مشجعيه علشان يحييهم التحيه الكبيره. هو يعشق هذه الجماهير وهي كمان بتعشقه. النادي الاهلي يتعادل 1-1 بركله جزاء صحيحه للنجم محمد ابو تريكا، طبعا تسبب فيها احمد عبد الظاهر. في الدقيقة 7 أبو تريكة يتعادل للنادي الأهلي من ركلة جزاء،
1-1. كان قاريها والله عبد الواحد السيد، ولكن مركونة على طريقة النجم الكبير كابتن مجدي عبد الغني. خلف الاطراف، خلف سيد معوض، وادي انطلاقه حلوه وانفراد، واول اهداف في اللقاء جول. اول اهداف في اللقاء جول. ادي امامنا عمر جابر. الزمالك يلعب خلف مدافع النادي الاهلي، كره خلف المدافع كان متقدم سيد معوض، وانطلاقه حلوه قوي. شيكابالا يضع التمريره الاماميه ويسجل على طول عمر جابر في الدقيقه الرابعه من بدايه اللقاء. انفراد حلو قوي. بص شوف شيكا بيعمل ايه. الزمالك مركز على نقاط ضعف النادي الاهلي، وادي امامنا فرق السرعه ما بين نجيب وعمر جابر، ويحطها على القدم الثابته لشريف اكرامي عشان يتقدم الفارس الابيض باول اهداف هذه المباراه. لاعب النادي الاهلي بقى في العمق وليد سليمان، وممكن التعادل. يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد. هنا المساحات في وسط ملعب نادي الزمالك، والتعادل من وليد سليمان في الدقيقه التاسعه. ملعوبه حلوه حلوه حلوه، وهدف شبيه بالهدف اللي سجله في مرمى ليوبار. وامامنا هنا على طول السعاده. شوف الكره الملعوبه في العمق وقطع حلوه قوي. عارفين نقاط ضعف بعض، الاوراق مكشوفه، لم يراقب، لم يضغط فتح الله ولا عبد الشافي. وليد سليمان يهرب وبيسرى جميله حلوه حلوه في المقص. هدف التعادل، هدف التعادل. مباراه قمه بالفعل، والتعادل 1-1 بعد 9 دقائق. عمر جابر في الدقيقه الرابعه، وليد سليمان في الدقيقه التاسعه. ظاهر مش حاسين بيه في اللقاء احمد عبد الظاهر اللي بيلعب مع النادي الاهلي قادما من نادي امبي. وادي كره راسيه هنا على طول هدف احمد عبد الظاهر. احمد عبد الظاهر نشعر به في هذه اللقطه، والهدف ظاهر بالالوان الحمراء، والهدف هنا في مرمى نادي الزمالك ياتي في الدقيقه 15. احمد عبد الظاهر من الركنيه اتلعبت حلوه قوي من النجم احمد فتحي، وهنا بلا رقابه وبدون اي تدخل من لاعبي نادي الزمالك سواء من حماده طلبه او من محمد عبد الشافي، ويركنها حلوه قوي احمد عبد الظاهر عشان يسجل في مرمى نادي الزمالك. امامنا هنا عبد الله السعيد يلعب الكره اللي في العمق. وليد سليمان الخطا المتكرر صلحها حلوه. يا ولد يا ولد على الهدف الملعوب. هدف اهلاوي سينمائي من محمد ابو تريكه. اتلعبت حلوه قوي من عبد الله السعيد. وليد سليمان خلف الدفاع يصلحها حلوه لابو تريكه، وابو تريكه يسجل هدف رقم 13 في مرمى نادي الزمالك، الرابع افريقيا ولديه 7 في اطار بطوله الدوري، وفي الكاس عنده هدفين، ويتعادل كده في رصيد الاهداف القمه مع التتش اللي عنده 13 هدف. وامامنا ابو تريكه 13 هدف في مرمى الزمالك. محمد ابو تريكه. شوف امامنا هنا وليد سليمان بالكعب حلوه قوي، وادي ابو تريكه الخالي تماما من الرقابه. ليس هناك ضغط. الدفاعات الزملكاويه يعني هنا في هذه المباراه، وكما هو معتاد في اللقاءات الاخيره. ابو تريكه الاشهاب، ابو تريكه لمسه واحده والتحرك في الجانب اليمين يعدلها على طول. وليد سليمان يعملها حلوه قوي بشماله، والتحرك المره دي، والهدف الرابع. الهدف الرابع عن طريق احمد فتحي يسجل في مرمى الزمالك. كان سجل في لقاء سابق في 2007 2008 عندما سجل عماد متعب، سجل احمد فتحي. النهارده احمد فتحي يسجل للنادي الاهلي في الدقيقه 70 عشان تبقى النتيجه 4-1 لصالح النادي الاهلي. 4-1 لصالح النادي الاهلي. هدف ملعوب وتحركات خلف المدافعين من حازم امام. حازم امام الحقيقه عامل نشاط كبير، ولكن شهاب بدا يميل عشان يغطي ويلعب عرضيه حلوه قوي، وادي راسيه وهدف. هدف هنا، هدف في هذه اللقطه. يسجل احمد حسن عشان يبقى خامس لاعب مع مصطفى كامل طه وعبد الكريم صقر وجمال عبد الحميد وحسام حسن اللي سجلوا بالوان الناديين. شوف المهاره، وشوف امامنا حازم امام ويسجل احمد حسن ضربه راسيه في هذه اللقطه في الدقيقه 82. وائل جمعه ابو احمد، ادي ابو احمد وحبيبه يرفع امامنا في هذه اللحظات التاريخيه. بقى ادي النجم الكبير وائل جمعه، ورقم يعني قياسي 6 بطولات لهذا النجم الكبير. 6 بطولات لوائل جمعه في تاريخه مع النادي الاهلي.